الصالحون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى. والسعي معروف لغويا عند العرب، شنو معناته؟ يعني لا تمشي زين ولا تركض، هرولة. الآن من تروح هسه للحج من يجي، هذه أيضا شعيرة، شعيرة السعي، شو يسمونها؟ مو السعي لو لا؟ وجاء من أقصى المدينة، هذا أيضا أنا هم أشوفه. لكن مرة تكون لا، تكون القدوة مالتي الشيطان، يكون القدوة مالتي منو؟ صديق السوء اللي قدامك شكل وبظهرك شكل، اللي بساعة الشدة ما يعرفك ويسد جهازه. زين، هذا ما يفيدني، هذا ما ينفعني. لو لا احنا البارحة الاخوة يدرون، البارحة كانت مسيرة زين بشارع السناتر بكربلاء، مسيرة عبارة عن مولد الإمام وعبارة عن هتافات للإمام الحسين، الله يجزي خير اللي راحوا. البارحة تشوف المنشورات على التواصل الاجتماعي، هؤلاء الهمج، هؤلاء كذا، هاي الناس ما تعرف ايش وقت تلطم وايش وقت تهوس، هاي الناس ما ادري شلون، هاي الناس. بس بعد لحظات انتشرت مقاطع الفجور والفسق اللي هي صارت ببعض المحافظات، اللي والله حتى تستحي تباوع للمقطع. هنا سكتوا، هنا ضموا رؤوسهم، هم ذولا اصدقاء السوء، هم ذولا اصدقاء السوء. فانا مره يكون القدوه مالتي شنو؟ قدوه حسنه مره. فبما انه انا اشوف لي صديق، واشوف لي صديق وفي، واشوف لي صديق حسن، عندي مثل امير المؤمنين وقنبر. امير المؤمنين كان يمشي مع قنبر، زين، قال له تعال خلينا نشتري ملابس، خلينا نشتري انا وياك ملابس. اجى الامام علي جاب قنبر وقف، وصل باوع، قال له بيش لابو المحل؟ قال له بيش هذا الثوب؟ قال له هذا ب5 دنانير. كم زين؟ هذا بيش؟ قال له هذا بدينارين، انطيني اياه. شال ابو ال5 دنانير من انطاه القنبر، وهو خذا من ابو الدينارين. قال له سيدي مولاي، يعني انت خليفه المسلمين وانت الناس تجيك وانت كذا، شلون تعطيني هذا بالدينار؟ قال له لا، انت بعدك شاب ويطلعون وياك اصدقائك، انا هذا ما احتاجه، هذا الك. شوف هاي الصداقه، هاي الصداقه، هاي المحبه، هذا اللي هاي الصداقه واحده من المصاديق هذا المجلس الحسيني. الان احنا بالمجلس شباب تجون انتم من هناك من الدواجين جزاكم الله خير، من المزارع، اللي يجي من الوادي، اللي يجي من ذاك الصوب، اللي يجي ما اعرف منين من المناطق. زين هذا الرجل ابو حمزه جاي من ذاك الصوب، كلكم الشيخ الله يحفظه الشيخ حيدر، هذا اللي جابكم هنا شنو هو؟ مجلس الحسين لو لا؟ مجلس الحسين. هذا مجلس الحسين شنو بيه؟ بيه صديق السوء لو الصديق الثاني اللي انا اقدر اقتدي بيه واقدر استند عليه.